مواطن تعبان يريد ينام، تعوفه ينام؟ ما تعوفه. عيفيني، ما تنام، تنام وتعوفني. وين عايفج؟ وين يعني مثلا وين؟ باب غريب؟ يمج ذئاب واسود مثلا؟ shit، اريد انام، بشر تعبان. I am tired، please sleep. ما ت sleep انت لو تموت، ما تخليك تنطمر وتعوفني وحدي. انا عادي عادي، وانا ما عايفك يعني بمكان خطر، انا عايفك ببيتكم، ابوك وامك موجودين، خلنا انام ارتاح، باكر نسولف، ما راح اموت، ما راح اطير. لا، انت ما تنام اصلا، انت صار يعني قليل اهتمامك، شكو مش الساعة انت مطيتني في مجال، مو احنا 24 ساعة نلغي، 24 ساعة نلغي، حرفيا 24 ساعة لغوه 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 لغوه، وهذا الشيء يعني انا حرف واحد ما متحملة اللغوه الهواي. انت مطيتني مجال ابتعد عن بس النوم، احنا ما نسولف بس بالنوم، واذا قعدت تقول لي ها بيمن حلمت، حتى على الحلم احنا نحاسب. خلنا نام من الله و bye.